السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتكم قناة كويزين بشرى. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يوجدكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم واحد الطواجن ديال الدجاج البلدي بالبصله وزيت ومسلاله مع الحامض مصير. نتمنى ان شاء الله هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم. اول حاجه غادي نحتاجها، غادي ناخذ طبعا الدجاج البلدي. هاد الدجاج انا غسلته مزيان وقطعته لهذا الشكل هذا. الدجاج غادي ناخذه على حساب الافراد الاسره. عندي هنا جوج بصلات كبار هكا مقطعين على الطول رقاق. عندي جوج معالق كبار ديال القزبر ومعدنوس مقطعين رقاق. عندي نص حامضه مصيره، هذا اللب ديال ديك الحامضه قطعتها رقيقه وخليته. عندي هنايا زيتون مسلله او زيتون خضر مرقد. عندي التوابل غادي نحتاج الخرقوم، الابزار، سكينجبير. عندي هنا واحد ربع معلقه ديال السودانيه اختياريه. عندي هنايا السمن يعني البلدي، وعندي هنايا واحد ربعه ديال الضروس ديال الثومه هكا دقيتهم، والزيت طبعا. غادي ناخذ هاد الدجاج وغادي نشرملو مزيان في هاد التوابل. كما قلت لكم هاد الحار اختياري. نضيف ديك الثومه اللي دقيت، معلقه صغيره ديال السمن، اللب ديال الحامض مصير اللي قطعته، قزبر المعدنوس. كما ستلاحظوا ما ذكرتش الملحه لان عندي الحامض مالح وعندي السمن مالح، يعني حتى نشوفوا القياس ديال الطاجين ديال الملحه عاد غادي نزيدوها. صافي غادي نضيف واحد شويه د الماء على هاد التوابل هذه. غادي نشرمل طبعا بيديه. الطبخ المغربي كامل تيبغي الخدمه باليد. صافي غادي نحاول ندخل ليها الشرموله مزيان. غادي نخليه واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق على ما تيشرب داك الشرموله ديالو. غادي ناخذ واحد الطاجين، غادي نقطع فيه واحد طريف ديال البصله هكا رقيق بزاف. غادي نديرها بحال التفريشه الاولى ديال الطواجن باش غيتشحر ديك الدجاج فيها. تشوفوا الكميه قليله. غادي نوضع واحد المقدار ديال ربع كاس ديال زيت المائده مع زيت الزيتون يعني مخلطين. صافي غادي نضيف هاد الدجاج ديالي بحال هكذا. وغادي نزيد عليه داك الشرموله باش غيتشحر فيها. صافي غادي نخليها الطواجن غنديرو فوق نار مهيله على ما تيتشحر مزيان، تيتحمر شويه ديك الدجاج. كما تشوفوا هو بدا تياخذ ديك اللون الذهبي ديالو. غادي نبقى نقلب في هذاك الدجاج مزيان على هذا الشكل هذا.
غادي نوضع واحد الكميه ديال الماء باش غادي يطيب هاد الدجاج. الطاجين ما خصوش بزاف ديال الماء باش ما سيبسالش. صافي غادي نغطي عليه وغادي نبقى يعني كل مره غادي نطلل عليه نشوفو واش خاصو الماء ويطيب لي شي شويه ديال شويه غيطيب الدجاج. وديك الساعات عاد غادي ندير عليه البصله. هانتوما كيف تشوفوا هنايا راه بدا يدخلوا طيب داك الدجاج. غادي نوضع عليه ديك البصيله ديالي. صافي وغادي نسد على هاد الطاجين نخليه حتى طيب البصله مزيان. من بعد تنحل الطاجين سلقه البصله دخلاتها الطياب. غادي نبدا نزيد عليها ديك المريقه هكذا باش غتدخل هذيك المذاق ديال الدجاج. ما زدتو لا ملحه لا حتى شي حاجه، يعني بقى في المذاق ديالو. غادي نوضع ديك الزيتون مسلله هكا من فوق ديك البصيله. ديك الزيتون تا هو تيطلق واحد المذاق زوين بزاف للطويجن. غادي نضيف عليه ديك الحامض مصير هكا مقطع. صافي وغادي نخلي الطويجن ديالي حتى يطيب. نرش عليه شويه ديال القزبور والمعدنوس هكا من الفوق. وبصحه والراحه صنخدمو بصحه والراحه. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده. الى اللقاء ان شاء الله.